السلام عليكم. المهم غادي نحاولوا نخدموا التي بي 4 qui porte sur les structures. غنشوفوا كيفاش لا لوكاسيون ديناميك ديال اون ستركتور اللي ديجا شفناها ليبيزود الثانيه، ou la création d'un tableau indexé selon un champ donné par exemple, ou tri du tableau indexé كيفاش نديرو التري à l'intérieur, ou la recherche des informations. المهم كاين بزاف ديال لي تريتمون. المهم لو تي بي كاين واحد كل برودوي ياك، كاين واحد السوبر مارشي عنده لي برودوي il veut يعني représenter ses produits par des enregistrements. علاش؟ حيت عنده بزاف ديال لي تيب اللي باغي يديرهم في البرودوي واحد. يعني البرودوي واحد عنده واحد السميه، عنده واحد البري، وعنده واحد الكود بار ديالو بحال هكا. برودوي بري و كود بار. دوكو هو بغى ابارتيغ من هاد الطابلو ياك يردو يخرج واحد الطابلو في، و ابارتيغ من هاد الطابلو في يكون اندكسي، ياخد هاد لي واحد، يزيد واحد الكولون اللي غادي يكون فيه هذاك الشيء دوك لي زانديس اللي هما هادو يكونوا اوردوني، بحيث انه غيمشي يشوف في هنايا واحد غيجي يحط هنا واحد، غيمشي يشوف البي موراها زيرو غيجي يحط موراها زيرو، موراها كاين سي غيمشي يحطها ستة. يعني هكا كيدير واحد الطابلو اوردوني باللي بوزيسيون في الطابلو الاول. يعني هادشي اللي غيدير. و ابارتيغ من هادشي اون فوا كيبغي اكسيدي شي برودوي، غي اكسيدي في الطابلو اللي كاين هنا، ولكن بهاد لانديس اللي عنده هنا. المهم غنشوفوا هادشي اون ديتاي. هنا قال لك donner un programme en langage C pour remplir le tableau T par les produits du supermarché, sachant que le nombre des produits n'est pas connu à l'avance. فاش كيقول لك n'est pas connu à l'avance du coup يعني غادي تكون allocation dynamique. المهم مزيان. on avance. عندنا الاخر نورمالمون انكلوديو الاس تي دي ستاندر انبوت اوتبوت، الليبراري ديال الستاندر انبوت اوتبوت، وحتى ديال المالوك حيت غنخدمو مالوك اللي هي انكلود راني درتها في الاخر. انكلود std lib بوان اش. اون فوا غنحتاجو شي حاجه اخرى راه غادي نرجعو نديروها. و ديكو قلت لكم غنحتاجو ستركتور اللي راه طلبوها هنايا. فوالا هما دونك هادي غادي تكون ستون ستركتور اللي غادي نديروها. علاش؟ باش نخدمو فيها الانتيريور ديال لي فونكسيون ديالنا. هاد لا ستركتور غتكون ستراكت نسميوها بار اكزومبل برودوي، بويسكو غيكون ان برودوي. اش غنديرو على الانتيريور؟ غنديرو بار اكزومبل لو نون غيكون واحد الشار نون، غنديرو غير طابلو يعني ديال لي كاركتير. هو انون ما غاديش يدوز 15 كاركتير. غادي يكون واحد لو بري اللي غادي نديرو له بار اكزومبل فلوت بري. غيكون واحد الكود بار اللي غيكون شار حيت فيه بي ولا شيفر، غيكون يعني شي دو كاركتير. يعني شار باغ اكزومبل نديرو سي بي شحال غنديرو؟ غتكون شي 6 جو كخوا 6 يعني لا 6. بويسكو دابا درنا الاخر الستركتور ديالنا، غنجيو نخدمو حنايا شنو درنا، شنو هما لي فونكسيون اللي غنديرو. قالوا لنا اول حاجه بغاو رومبليساج ديال remplir le tableau T par les produits du supermarché, sachant que le nombre des produits n'est pas connu à l'avance. Ok, nombre de produits n'est pas connu à l'avance. Ok, يعني غادي بحال هنايا غادي يجي غيدير واحد الطابلو هنا تي. ديكو قلت لكم غادي يدير واحد الطابلو هنايا، غيكون هنايا واحد الطابلو تي اللي غادي ها هو تي تي، ولكن التيب ديالو غادي يكون هو struct produit.
وهو غيكون سي ان طابلو يعني ستراكت برودوي ايطوال. طابلو الوي ديناميكمون يعني غادي نشوفوا لا طاي اللي بغينا نديروها عاده الويو ليه في الميموار نعطيوه هذيك البلاصه في الميموار. دابا باش نعرفوا شحال غنعطيوه في الميموار قال لك هو on va remplir à partir de quoi à partir de à partir من الاخر من les données ديال remplir le tableau sachant que le nombre des produits n'est pas connu à l'avance. du coup حنايا غادي تكون هنايا بحال عندنا شي fonction remplir اش غتدي struct غتاخد اون بارامتر هاد الطابلو ديالنا هاد البوينتور ديالنا وغتروتورني في الاخر نفس الطابلو ولكن عامر. وهما راهم قالوا هادشي خصو يتخدم بلي بلي فونكسيون. دوكو غنمشيو نديرو هاد لا فونكسيون غنمشيو نكوبيو هادشي دوكو غنكوبيو وغنديروه الفوق كيما قلت لكم كتكون ديكلاراسيون. وفي هاد الديكلاراسيون ما كنديرو تي ما كنديرو حتى لعبه. باغ كونطخ هنا كنديرو تي كنديرو يعني السميه ديال البارامتر وهنا كنجيو نخدمو بور رومبليغ. اش غادي نديرو غادي نطلبو منو يدخل لينا. دونك غادي نديرو واحد البوكل فور لا قبل الفور غادي نديرو له print f دوكو هنايا طرحت عليه واحد لا كيسيون combien avez-vous de produits à remplir print f وغنسكانيها اونجستريها بسكان اف. وهنا درت واحد الان اللي هو غيونجستري ليا شحال من برودوي غادي ندير في الطابلو. هنايا بوحدو غير هنايا اللي نقدر نمشي ندير تي ايغال هنا غادي ندير struct produit étoile هنا غادي نديرو malloc on va allouer. وهنايا غادي يكون malloc نورمالمون هنا n fois size of struct حيت هنا غادي نالويو n fois لا طاي ديال struct produit صافي هادي بوين فيرغول. بهاد المالوك نقدر نمشي ندير البوكل for int g par exemple reçoit 0 est inférieur à la taille n est inférieure à n ou g place هنا g. du coup à partir من هاد الشيء نقدروا نديرو نطرحوا لا ميم كيسيون. هنايا عمرت كيما كنت كنقول لكم عمرت لي دوموند باش يعمر لي لو نون لو برينون لو بري و لو كود بار و enregistrهم في t2i.nom t2i.prix t2i.cb avec les types اللي هنايا كتشوفوهم الاس الدي والاس حيت string digital string. وفي الاخر صافي. هنا بالنسبه لهاد الحاجه مهمه المهم اللي كانوا متبعين معايا راه هنايا نسينا واحد البوين فيرغول ها هو زدتو حيت الا شفتوا لا ديفينيسيون اللي شرحتها لكم في اللاصق راه غتلقاو بلي كاين البوين فيرغول. هنايا غنروتورنيو صافي حيت قلنا قبل بلا غنروتورنيو واحد الستراكت برودوي يعني خصنا ضروري نروتورنيو ستراكت برودوي اللي هو التي اللي هو هادشي اللي درنا مزيان. و في المين اش غنديرو غنمشيو نعيطوا على هاد لا فونكسيون هكا يعني غنمشيو نديرو رومبليغ
رومبليغ تي. وهذا الشيء اللي لقيناه دابا، هذا الشيء رومبليغ تي، راه اصلا غيتستوكا في تي. يعني نفس الحاجه. يعني تي رومبليغ تي غنرومبليو تي، يعني تي بحال هنا داز اون بارامتر، يعني ماشي نقدروا ما نروتورنيو حتى لعبه حيت كنخدموا بلي بوينتور. مزيان. لا اون دوا تيستي، ولكن خصنا نديرو شي لعبه. اوكي اون دوا تيستي. اوكي كاين ايرور. دابا مثلا فاش كيكون عندي عاود حاجه مهمه، فاش كيكون عندي لي زيرور نشوف اش كاين. اش كاين، اش قال لي؟ قال لي اسيدي فوالا هنايا كان خصني ندير جي باغ اكزومبل. كان خصني شي بوين فيرغول. المهم الاخوان راني لقيت ليرور فين كانت عندنا. كان عندنا هنايا كنا دايرين هنايا كنا دايرين انت اي. المهم هادشي كاين في دي لونغاج اخرين. سينون في لونغاج سي خص كلشي كاع لي ديكلاراسيون ديرهم في الاول، حيت سينون راه غدير كلشي في الاخر. المهم هاد لي ديكلاراسيون كلشي خصهم يداروا في الاول. وكاين هنا قلت لكم كنديرو هنايا كان الويو لا ميموار. وهنايا كان اونطريو في كل وحده الجي كتبدا تبوكلي، وكان ندخلو كلشي داكشي وكنرتورنيو تي في الاخر. وهنايا فاش كنجيو كنديرو تي رومبليغ تي. المهم غنجيو نديرو واحد ليكزامبل. ران فور اكزامبل نديرو بار اكزامبل غير 3. اونطري لو نومبر بي 1. هنايا بار اكزومبل دخلنا كلشي. و اون فوا غندير اونطري نورمالمون سي فيني بور لوي. ولكن بالنسبه لي انا نقدر ندير شحال من حاجه. لا ميور يعني شنو باش نتاكد بلا داكشي اللي بغيت انا يدخل البروغرام دخل. كاين واحد الحاجه اللي مهمه بزاف تسميها انسبكت. فاش كندير هاد الانسبكت بحال كندخل للميموار. انا اش كاين في الميموار؟ انا كندير انسبكت. لا قلت لكم هنايا كاين الا بقينا كنديروا الاف 8 نورمالمون ديما الاف 7 غيبقى الاف 8 غيبقى يدير ستيب اوفر، يعني ما غاديش يبقى يقرا لي فونكسيون، ولكن غيبقى يدير داكشي ليني بليني في المين. وكيفاش كدير تريس انتو غادي يبقى يدخل شاك فونكسيون. اوكي حنا غادي نديروا الاف 8 2. ندخلو غير 2 بي 1 و 13 باغ اكزومبل و باغ اكزومبل. المهم هكا غندخلو بي 2 14 باغ اكزومبل. دي شي لعبة هكا. دابا الا مشينا نديرو الانسبكت هنايا باغ اكزومبل انسبكت اوبجيكت كيعطيناش هذا باغ اكزومبل هكا. انسبكت اوبجيكت كيعطينا حنا الاوبجيكت اللي بغينا نانسبكتيو هو التي. غنمشيو نديرو الانسبكت اوبجيكت. ها هو التي شنو فيه، شنو دخلنا في التي دابا عاد. ماشي دخلنا في التي البي 1 كاين فيه البي 1 وشحال هادشي وشي نومبر. البي 1 وشي نومبر والكيو ا، يعني هادشي هو هذاك. ودخلنا اونكور شي حاجه اخرى